الله يكون في العون ديال الانسان الفقير اللي ما عندوش مسكين، كيخدم غير مع الناس. دابا راكم كتعرفوا الاخوان العزاز، المجتمع قبيح، ماشي الانسان يقدر الظروف ديال خوه في الدم ديال الاسلام، يقول هذا خويا في الدم ديال الاسلام انا غني لاباس عليا كنخدمو ونحاول عليه ونتهلا فيه. لا، ما كاينش هذا الشيء، حنا عندنا ما كاينش هذا الشيء. كيتكرفس عليك، اسيق مزيان ما سيقتيش مزيان الدار، شطب مزيان، صوب ديك الصباغه ما صوبتيهاش مزيان، دير هاديك دير هاديك دير هاديك. هذاك راه خوك في الدم ديال الاسلام، غير الدم واللحم ما كاين هنا، غير الدم. ها انتم كتشوفوا اللحم من تحت منه كاين الدم. حاولوا شي شوية من الظلم، اللي كيخدم شي واحد يحاول عليه، راه الانسان كيعيا، الانسان ماشي ماكينة كيخدم بالضوء، راه الانسان مسكين غير الدم واللحم راه كيعيا. ايوا الله يهديكم من على الشيطان. اليوم احنا في هذا سوق، هذا راه غير سوق، هذا كيسحاب لكم هاد الدنيا شي حاجة، هذا سوق اسبوعي، بنادم كيشري الخضرة من هنا وياكلها هنا ويمشي ينعس ليه وغدا يمشي يخدم ليه، وهي غادية الدنيا لا شيء، الدنيا كيف والو مشات الدنيا، راه غادية مع الطريق الدنيا لا شيء. عملوا الصالحات باش تلقاوها غدا يوم القيامة. تبارك الله عليكم الاخوة العزيز، راه كاينين الناس اللي كيعملوا الصالحات ولكن قلالين، والله الا قلال. ربما غادي نقدر نقول لكم اودي ما نقدرش نحكم، ولكن باين الشغل تقدر تكون واحد 20% ولا 15% اللي كيعملوا الصالحات على حقها وطريقها وكيديروا داك الشيء اللي منزل الله عز وجل في الكتاب ديالو الحكيم. تقدر يكونوا واحد 15 واحد ولا 20 واحد، هذا هو اللي كاين. اما الباقي كل شيء غادي يمشي للهاويه، وعلى رقبتي برقبه الاخوان العزاز، لان باين الشغل، كل شيء باين وكل شيء واضح. هذا هو الكلام ديال المعقول. انسان كيخدم ما كيحقرك، كيقول لك شي ما خدمتيه لي، تا خدمتي له ضربتي العذاب الالم، تا تكرفستي بالدرع كطلع النفس، صافي راه عييتي، هو كيقول لك ما خدمتي لي والو. ايوا نطلبوا الله عز وجل يهدي ما خلق، يهدي ما خلق، يهدي ما خلق، لان العباد غلطوا بزاف، غلطوا بزاف وجهلوا، حتى الجهل راه جهلوا. لا اله الا الله محمد رسول الله.